تطرق إلى مدرسة جديدة التي ستظهر في القرن العشرين، وهي المدرسة الجشطلتية. إذن لا بد أن المدرسة الجشطلتية هي أخرى، لها مفاهيمها الخاصة ومفاهيمها التي تقوم عليها أو تتأسس عليها. أعتقد أن مدرسة الجشطلتية مفهوم المركزي عندها هي مفهوم الإدراك، هو مفهوم الإدراك، باعتبار أن المتعلم أو الطفل بصفة عامة لا يدرك الأجزاء بقدر ما يدرك الكل. غادي نعطي مثال باش يتضح مفهوم الإدراك في النظرية الجشطلتية. إذا المربع هو عبارة عن 4 أضلاع و4 زوايا متقايسة إلى غير ذلك، ولكن المتعلم لا يدرك هذه الأجزاء ديال المربع، وإنما يدرك المربع ككل. إذا الجشطلتية قائمة على الكل، تنطلق من الكل إلى الجزء. إذا تأثيرها على المسألة تعليمية أو تعليمية تعلمية هو هو أن المعرفة تبنى من خلال انطلاق من الكل إلى الجزء. يعني ضروري نعطيه مثال باش يتضح لنا ما هو الكل وما هو الجزء. إذا إلا بغينا نقريو مثلا واحد الحرف معين، خصنا نعطيو جملة أو كلمة، وعاد ممكن نسطرو على حرف. إذا كننطلق من الكل بغية الجزء، لأن إدراك أو حضور العقل الذي غاب في النظرة السلوكية في فهم السلوك، فالمدرسة الجشطلتية تقوم على أن العقل هو استقبال المثيرات وإكسابها المعاني والدلالات. فالعقل هو الذي نبني عليه إدراكاتنا، والإدراك ندرك الكل وندرك الجزء. بأن الإنسان أو الطفل بصفة خاصة لا يمكنه إدراك الجزء بقدر ما الشيء يدرك من خلال كلياته. يعني مثلا ناخذ محمد، اسم محمد، إذا جزأنا محمد إلى حروف فكل حرف لا يعني شيء، ولكن ملي كنجمعهم كتولي محمد، كتاخذ المعنى. إذا معنى الشيء ندركه في كليته، بالتالي لا يمكننا إدراك الأجزاء بقدر ما ندرك الشيء من كليته. وبالتالي المتعلم يجب أن يعتمد أو المسألة التعليمية التعلمية يجب أن تعتمد على انطلاقها من الكل. إذا المعرفة تبنى من خلال انطلاق من الكل الجزء، لأن الإدراك هو الأساسي كمفهوم مركزي في المدرسة أو النظرية الجشطلتية. إذا فيما يخص مفهوم الإدراك في المدرسة الجشطلتية، فالإدراك يمر عبر مرحلتين أساسيتين باش يتحقق الفهم أو المعرفة. فالإدراك هنا إدراك الشيء، إدراك معنى الشيء أو دلالة الشيء أو تمثل حول شيء معين. أعطيتكم مثال بالمربع. إذا يمر هذا المفهوم أو هذا الإدراك عبر مرحلتين: مرحلة تنظيم المثيرات الحسية، يعني واحد المرحلة ديال تنظيم المثيرات الحسية، وكذلك مرحلة تأويل وتفسير. يعني لا يمكن لك إدراك الشيء إلا بعد تأويله وتفسيره، أو بعد تنظيم المثيرات الحسية. واش مفهوم؟ ففي المدرسة السلوكية، في المدرسة الجشطلتية عفوا، الإدراك مرادف للتعلم. التعلم هو الإدراك في المدرسة الجشطلتية. إذا المعرفة أو تعلم لمعرفة أو تعلم شيء هو إدراكه في المدرسة الجشطلتية. هو المفهوم المركزي لدى المدرسة الجشطلتية: إدراك الشيء عن كليته. لا يمكننا إدراك الشيء إلا عن كليته. إذا تجزيء الكلمة إلى حروف، تلك الحروف لا تعني شيء، ليس لها معنى في نظر الجشطلتية طبعا. إذا ليس لها معنى. حسن مثلا، اسم حسن لا يمكننا فهم دلالته إلا في كليته.
يعني الحاء والسين والميم والنون وكذا حرف ليس له معنى، لا يمكن للطفل أن يدرك شيئا في الحرف. وإذا هكذا تعتبر المدرسة الجشطلتية الكل هو من يعطينا تعلم أو معرفة، دلالة معينة أو تمثل معين. قلت سابقا، قلت بأن الإدراك مرادف للتعلم. كذلك مفهوم أعتقد الاستبصار، مفعول الاستبصار مرادف للنشاط الذهني. الاستبصار هو نشاط ذهني، يعني النشاط الذهني في المدرسة السلوكية مهم، هو يساعد في إدراك. النشاط الذهني يساعد في إدراك، يعني كما قلت أن الإدراك يمر عبر مرحلتين. مرحلة ديال تنظيم المثيرات الحسية، يعني محاولة تنظيم المثيرات الحسية، كذلك مرحلة التأويل والتفسير، ومن ثم التعلم أو الإدراك. وبالتالي فالطرح ديال الجاشطالتية انتقد الطرح ديال السلوكية المثير الاستجابة، لأن مع مدرسة الجاشطالتية الإدراك يبنى من خلال ماذا؟ في نظرك الإدراك يبنى من خلال الذات ومن خلال كلية الشيء. إذا في غياب كلية الشيء لا يمكننا إدراك دلالة الشيء. إذا الشيء لا يمكننا إدراكه في جزئياته، يعني بناء على العملية الحسية طبعا، لأن المتعلم لا يستطيع. سنرى هذه الأمور مع النظرية البنائية. لا يمكن للطفل أن يتعلم أشياء مجردة. إذا إلا بغينا نقراو لهم الحروف ما يمكنليش أنا نقول له ألف باء، ما غاديش يفهم حتى حاجة، ولكن لأنه في مرحلة حسية هو بحاجة إلى إحساس، إلى ملاحظة الشيء، إلى قياسه، إلى غير ذلك. إذا قلم مثلا، القاف واللام والميم لا يعني شيء بالنسبة للمتعلم، ولكن حين في كليته يصبح قلم. وقلم ستيلو كنوريوه للمتعلم، ستيلو يبني وكيبني إدراك معين، يعني هو يعتمد على ما هو مرئي، الاستبصار، الملاحظة، على الأمور الحسية. يعني هنا انا باغي نقريهم الحروف، يعني انا باغي ندير لهم الحروف يتعلموا الحروف، ولكن ما غاديش يتعلموا. انا غادي نقول له الف، هو ما غاديش يعرف ما معنى الف. ولكن الا قلت له قلم وعاد غادي نجي نقول له يعني الكلمة تتكون من حروف ثلاثة، مثلا قاف والميم إلى غيرها. وبالتالي لا يمكننا إدراك الشيء إلا في كليته. أنا باغي نقريهم الحروف طبعا، ولكن خصني نقري الحروف انطلاقا من الكل. غادي نقول قلم، عاد ونوريه القلم شنو هو، وباش يعرفوا عاد ديك الساعات نبقى نقول له قلم يتكون من حروف، وسيدرك أن قلم يتكون من حروف في كليته. فمع النظرية الجاشطالتية العقل هو استقبال المثيرات. دور العقل، وظيفة العقل يستقبل المثيرات ويعطي لها معنى ودلالات، على عكس المدرسة السلوكية اللي كتجاهل دور العقل والفهم في تفسير السلوك الإنساني. فالمدرسة السلوكية كتجاهل دور العقل والفهم بقدر ما هي كتهضرنا على المثيرات والاستجابة، المحاولة والخطأ إلى غيرها. وخلاصة القول، ربما أعتقد أن خلاصة القول هي أن مدرسة الجشطالتية انتقدت للطرح الانقسامي، للطرح السلوكي، وأتت بمفهوم جديد وهو مفهوم الإدراك عوض مفهوم التعلم. وتأثيرها على مستوى المسألة أو العملية التعليمية التعلمية إن صح التعبير هو تأثير في مسألة الانطلاق ومسألة إدراك الشيء ندركه في كليته وليس في جزئياته، وهذا هو الأساس.